تعال. ليكن اجوا. ألف مبروك يا رامبير. أهلين فيكي شاينا، بس عشو عم بتباركي لي؟ شبك رامبير؟ نحن عن قريب حنكون ثنائي، مشان هيك عم بتبارك لك. ايه شكرا. طيب ليكي بدي أحكي معك، معلش نحكي شوي؟ ايه أكيد، عن إذنكم. ماشي. على فكرة هدول البنات زعجين رامبير كتير، المسكين كان عم يحاول يجي لعندك بس وقفوه. ايه صار لي زمان ما شفتك. تسلم. كيف دراستك؟ حلو كتير. ليكي أنا راجعة. أنا كملت دراستي بس. أكيد هلأ أنتِ مو فهمانة شي، بس وقت تفهمي ما رح تقدري تتحملي. حاسة إنه هي أحلى مرحلة بحياتي. براغيا وبنتها براتشي رح يتدمروا مع بعض. هاد؟ لا أبداً. من بين كل هالتياب معقول ما عجبك شي؟ على فكرة ذوقك تغير مع الوقت. ذوقي تغير بس أنت صرت بلا ذوق. من قبل كنت كتير تحب ذوقي بس هلأ ما بعرف. شو خفتي مني؟ ما في شي بخوف أكتر من الوحدة. أصعب الأوقات ما خوفتني، ليش لحتى أنت تخوفني سيد مهرة؟ أول شي يا براغيا لا عاد تنادي لي سيد مهرة. بالأول أنت بطل تحط شخص ثالث بيناتنا. وقت ما يكون في شي بين أي اثنين ساعتها بينادوا بعض بالأسماء الرسمية. هلأ عم تلوميني إلي على انتهاء ارتباطنا؟ أنت بتضلي تفهميني غلط. هذا لأنك دائماً مفكر حالك أنت الصح. وقت تعتبر الغلط صح ما رح تفهم وجهة نظري أبداً. رايحة؟ كل مرة بتروحي هيك. بس أنا ما بروح هيك بإرادتي. أول مرة تركت البيت كنت حاطط اللوم علي بموت ستي، وتاني مرة وقت رحت أنت كنت حاطط اللوم علي بموت كيارا، وهالمرة عم روح لأنه في مرة تانية فاتت على حياتك وجاي عم تلومني. نسيت شو قلت لي وقت عطيتني الكارت؟ قلت لي عملت هيك مشان تسعدني. بكل مرة بتلومني وأنا بتقبل وبقول مو مشكلة عادي، بس هاي المرة أنت غلطان وعم قولها بوشك. عن جد؟ إيه، وقت موت ستي هذا كان مجرد حادث أنا مالي ذنب فيه. وكيارا، أنت قلت إنه كيارا ماتت لأني عطيت المصاري للعصابة وقتها، كمان أنا ممكن أقول إنك لو عطيتهم المصاري على الوقت كانت كيارا هلأ معي، يعني أنا كمان بقدر لومك. براغيا أنت كل هالقد حاقدة علي؟ إيه كتير حاقدة، بس بما إنك رح تتزوج فأنا خلص نسيت كل شيء. طيب شو كمان بدك تقولي؟ برأيك مو تأخر الوقت على هالنقاش؟ خليني انهي. انت نهيت كل شيء وخلاص. ما نقيتي لي تياب. بما انه هلأ تغير ذوقك بدك تضطر تلبس شيء ما يعجبك.